الله فكرني صاحبي، راني جاي عند صاحبي تو نموت عليك يحيى وغاشي التراب ونموت عليك صاحبي. بوشونات والشيخ شبك يا مفتي ضربوش خويا. لا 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 زق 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 هذه وحدة يا راحل يا الفرخان المغنية. شو راه صار شو؟ والله ما على بالي. ها؟ ما عنديش عارف. هذا هو اللي راه جايبنا، راه جايبني غاز نجري. راني جايب بال cinquième باه نهضر معاه. زق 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 زق. يا درا هشام. لك موسيقى؟ يا درا زق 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 زق. نتوما دروك فهمونا، نسونا كاع حنايا بلي نهضرو، نسوني كاع، نسوني هشام، نسونا كاع، قولوا لنا غير فهمونا يا شعب. راني نهضر مع الشعب، مش نهضر مع بالشنا، نهضر مع الشعب. الى هذا لا est-ce que يترشق بكم ولا ما يترشق بكم؟ هذا راي ولا رشقه؟ هذا بوه est-ce que بوه ما عندهش numéro téléphone تاعي يعيط له فيصل؟ مانيش عارف. انا دروك انا نعرف بوه بالشنا نعرفه معروف وعنده اسم فنان، يدخل مع الشعبي، يدخل مع دخل مع البلاوي، مع المدوبي، دخل بزاف مع بزاف. باش الناس ما عندكش زينيتي، انا باش الناس تكون كبير اش نقولوا دروك انا نقولوا باش الناس بصح شحال ما عمرنا نهضروا باش الناس. كاين والي باش الناس بوه، نهضروا مع بوه. ومحمد بوشونات هو دروك هذا بوه، هذا ما عندكش تليفون باش تعيط لولدك فاهمه، هضر مع ولدك فاهمه، قول له يا ولدي ها الفن كي داير، ها انا شفت نغني، ماذا بيك تبع carrière تاعي وغني غنى شباب، ما طيحش بيا. هذه هي زعما يطيح بيه دروك هو راه نطيح بيه، راه نطيح بيه مليار واحد. كنت تقول له باللي هذا ولد هواري باش الناس ما يامنش. هو دوك يقول لك حنا نعرفوا كاع الفنانين الكبار فيصل ولادهم. تسمع الفن هيا هذا هيا تواغ راهي تواغ دابز شاب بيبرون. واه ما تنجاك تا قبلي كاع ودنيا زعما. شاب بيبرون بالتواغ هذا عرضينا في grand spectacle هشام. وين؟ هذا في grand spectacle سفيان، هذا سفيان عارضه جايبه comme فنان، comme فنان زعما فنان هذا. واي واي هاك باش نسيدك ما نديش. هاك سيديك، هاك ما سحقاش دي عليا سيديك. ها والله دي حاله هذه فيصل، ها والله دي حاله هذه. دروك ما تقبلش نهضر مع فيصل، غادي نهضر مع الناس. اخوتي حنا دروك حبسنا بينا نشرو CD MP3 بينا نسمعو جديد اللي راه يدور. الغنية الاولى خرجت لنا هذه، حنا دروك فشلنا و déjà كي شريت هذا السي دي طوني مع هذا. انا ما فهمش، انا طالي استطالي cadeau boîte pharmacie قال لي باش تاكل هذه. واي واي من دبا من هو ري هذيك شهر واحد راه ينضر. هو ري بوشونه راك معروض فيها الجنازة تاع جارنا. لو كان الدنيا هذيك اقسم بالله راك معروض تجي غير زهريهم غير. قال لك تشري سيدي تاع واي واي يعطوك معاه كفن. خاطر من دبا ماشي غنية هذه، هي وليت خلاك succès. وهو هشام صح بنادم، صح درت succès ça fait plaisir. صاي دروك انت زهيت الشعب كان مغبون يا روح، يا كان الشعب مغبون غادي له واي واي، بصح ما تروحش غير زكا اخويا تاع بزاف. تعبش هشام والله لا هو انا كون راني نسمع بهذا بوشونات نقسم لك بالله يا فيصل. عرضوه في émission، عرضوه في émission. سلام ولا توا هو راه لا خليني، هو راه داير زعما كوا راه داير succès هكا. بصح succès باش دايرة بالتعقاد كاع اللي يجي يسقسيه يقول له بلي انت بهلول غردنا هادي واي واي. هو بروحه قال لهم واه مانيش مامن انا بلي هادي واي واي داير succès. خاش ما مامن، علاه ماش مامن، فاهمني؟ خاش هو عارف راه بلي شكل شكله، راه مستعرف بلي شكل شكله. يغني غنية sentimentale. بصح دروك يستقطع في الشكل، راه باغي يعاود يشكل شكله الزوجة، وري لهم الشكل اللي باغي يزيد الشيعة، وعلاش بلي واحد استغلى خضرة، وري لهم الشكله عندك تعاود شر. دعات عليا ما c'est vrai، دعي عليا تبان لي صوت بصح عادي. ورينا الشكله. اسمع تاع غير منا. لا هذه هي. الشكله في بلاصة واي واي هذه زعما باغي succès كيما واي واي. يا راك مريض انت. فاهمو. هذه غير كيما استغل. بغيت بالعلبة ودازت لي. انا مريض، انا راي ولا تخرقيش. انا بي كيما هكا ولا combat. ثم دروك les champions فنان يحبسوا. هذا راي. حبس دروك. قسما بالله ما راي كاع. دروك شاب بلال راه يغني، غادي يغني غادي يولي يعاندهم صاي دروك. هذا راي. دروك ماني على راه يغني، رضا على راه اي يغني. خويا ماني لا يعطي الصحة، جا هضر هضرة شابة هندي عرضوه، هضر هضرة شابة قال لهم راني ندمان خاطش هادو les anciens تاع الراي وراه غايدهم لحقوا على مين كان الفن، هادو شو ماني فيصل ماشي لحقوا على كان الفن، حنا عشنا فيه. عاشوا ماشي وقت ما تبقاش تقول لي عاشوا، ما تبقاش تقول لي عاشوا، خاطش parce que حنا déjà انا عشت في وقت تاع بكري وعشت وقت تاع عاشوا. انا لعبت بيناكيات، لعبت طارق، غايدتهم على بالي بلي ماشي جيل دروك اللي راه ما عاباش. حنا على بالنا بلي العلم، حنا العلم وهاد الصوالح تقدموا تاع بكري وتاع دروك ماشي كيف كيف. دروك حنا قلت لك عشنا بكري وعشنا دروك. حنا لعبنا Play ولعبنا Xbox ولعبنا طارات، لعبنا صوالح اخرين. كاين اللي ما لعبش طاره وما لعبش بيراكات وما لعبش حويزه وما لعبش غمريضه وما لعبش بزاف صوالح، دخل direct في الجديد. بصح خلينا من هذا ال côté. بصح انت تقول لي الفن، هذوك عاشوا الفن، بصح مازالوا يغنوا، مازالوا. بصح هشام حاجة كي ما تعرفهاش بلي كانت شابه من قبل، ما تعرفهاش بلي تبدلت. دروك ناني جبد البوم ماشي علاش اللي قلها يشكل شكلها كيما هذه باش تشيع. صاي خاطر الجيل الحق ديالك على الشكيل. اللي ما عاشش الفن راه حاسب هذا هو الفن. دروك بلال ولا ماني على بالاش ولا هذو les chanteurs ولا ما على باليش انا. صح هشام حنا شو الشعب c'est vrai حقيقة راهم يسمعوا غير الشكيل، بصح ما نردوش اللوم غير في الشعب. هادو راهم على بالهم باللي راهم يشكلوا شكلها يتصدق لهم وراه يتشيع. بصح خلينا من هذه. اللي بغى يسمع يسمع يدبر راسه. انت هادو les chanteurs normalement هشام راك دير، راك تشكل شكيل الناس تسمع بواطه تبغي تزهى، ناس مغمومه تبغي تزهى، بصح دير لهم بواطه ودير لهم son شباب ودير لهم معاك message، دير لهم كلام. فيصل خويا هادو الموسيقى انا ما تسمعش la voix، شوف la voix تاعها مع الموسيقى فيها رحبه. انا حاسس la base ديالها la base ديال la pression هذه. والله لا فيها رحبه بالك عندك شا خرج عندك قاعد نسمع انايا باش تجي تعرف تبهلل. شوف نادي قاعد تسمع في اغنية تاع déjà قبيلة ديك داكدو ديك داكدو، حنا كنا نسمعوها اغنية زعما نتوما الشعب بهاليل تبغوا تبهليل نغنيكم تبهليل ديك داكدو ديك داكدو تبهلل علينا ديك داكدو تعقلوا لها ديك داكدو دق جراسو ديك داكدو. هو جبدها اغنية دق جراسو ديك داكدو كنت تغنيها انا كانت عندي 6 سنين، خرجها اغنية تاع راي والشاموره تخرج لهم هشام اغنية غنى هذيك تاع قطاتي صغيرة خرجها لهم في اغنية تاع راي. تما انا يا شعب تما بهالي هذا كاع قال لهم وانا غطيت. داو اوي هضر معاهم. المهم خليني نقول لك حاجة. فاهمه خليني نقول لك فهمني يرضو الله يحفظك. حابة numérique ال numérique تاعك انت ما بدلتلكش mise à jour. رجعت ال numérique تاعك دير لها mise à jour. رضوان يتعدل يا خويا ولد راه في عامل ستيك تيك هو اللي خرج ستيك. خلينا ستيك تيك على بالك انا مدوالي ستيك تيك دوالك. ستيك تيك ستيك تيك على بالك باللي ستيك تيك برا ديتك معاه. ستيك تيك على بالك مين جبدها؟ على بالك كي جبدها هو ستيك تيك كان راقد في الليل وحده غيسمع في الساعة ديال بصح كي خدمنا هو قال لهم هذه هذه خدمنا ب style زعما تا هو كشغل اخترع كتاب، زعما خرج كتاب ولا اخترع حاجة appareil وخونوها له زعما كان راك اخترعوها معاه. لا استغل ستيك تيك خونوها. لا فيصل استغل هذه استغل هذه دودو كان نسمعوا فيها شنو قال لك هذه بالك يدوها ثاني بلا جبد لهم البوم كي كتاب وقال لهم اللي بغى يعاود نيشان نقسم لك بالله. كان هنا في هذه تاع رضوان كاين قاسيمو شوية موتاج ديال الله يرحمه، قاسيمو شوية بغى يطلع بينا في ذاك الالبوم هذاك تاع المهم البوم تاع شوية مليح مع قاسيمو شوية بينه عاود تما دخلها غير ولد ولدي والكوات مش باين رضوان كون مين مات تاج الدين الله يرحمه مين مات كون توبت ولا جبدت ولا صاعي كان شوية يعطيك les paroles. تاج الدين ما يبغيش يسجل غنى تاع تطياح، يبغي يسجل غير الفن ويبغي يسجل تعقن. دوك راك تعقن كان يديرها لك هو بالساندي بكري تعقن كيدير لك بالساندي دوك ديرها في فمك. والله والله c'est vrai ناضوني شان خويا دوك والله بزاف. دوك والله يا خوتي انا. كيسموه الراي normalement تبيعوا سيدي وحده numéro 14 انقاذ، راه خاصها انقاذ، خاصها اللي يسلك هذا الراي. والله لا خصنا رجال يسلكوا هذا الراي. والله كيما هكا الراي ما غادي يطلع لي قلمهم وكاع يتفاهموا ويحبسوا التعقان. غني خدم على روحك دخل درام صح غني لنا راي شباب. هادي توحشنا خويا انا الراي هذاك عم تشري سيدي تبي تهبل معنا. موسيقى واحدة style واحد سنتي وميزانيش هذا ما بيخسروا. وراه الفن تروح تشري نتايا تلقاها هاك les instruments صوالح دروك راه شكيل. المهم الله يهديكم. ايوا امين. هو اللي بوشونات بك ما تزقيها محمد استغفر الله غفور رحيم. محمد بوشونات مكمش وجا مكمش وعندك كمالة تاع فيتنام زلابيه او بريجلي ولد بريجلي قاعد تعقلها اليوم. والله قاعد يتباهل جايز دق دق حاسب راه حردو. اي شا كي look واحد راه يبيكي شعره واحد النواضر كبار. هذه نتوما راكم ما تاع look، كون جيتو تعرفوا ديروا الفن تغنوا غاع بالك تجي عليك ما درتو ال look وكاع. تا يمشيو لي شعر مكوبي من بعد تجي تغني دق دق واي ما عندكش تا في راسك شو عندك في راسك، ومن بعد روح جيب لنا المظهر وجيب لنا تا لابس من برا. الاولى شا عندك تا في راسك، ما تعرف تكتب، ما تعرف تلحن، ما تعرف تضرب موسيقى، ما تعرف دير والو. هذا غنى برافو ما عندك سبق توغ كاع توغ مالك لي بافرك كاع عرفهم لي. او طلعوا لي لينار مالك لينار والله لا توما لينار ماشي غنى هذا كاع. ايوا واش ما يديروا مش عارف الشعب شراه عجبهم فيهم هذا القوم هذا. الموسيقى كاين يا خويا ما دروك كيما قلت لي انت واحد راه يغني غنية بالك الشايع يغني غنية ضوفه خرج البوم تعب عليه والبوم شباب ماشي علاه ما دارش succès زعما مليح. الشعب راه يبغي تعقان وصاي. هيا ضوفه انت ثاني دير ستيك تيك بيك تيك شباب دير ستيك تيك الراي راح ستيك تيك غير طيح الراي باي باي مع ستيك تيك. لا دروك ماشي علاه واي واي لا فيصل شا بغا يخرج فيصل شا بغا يخرج هذيك هاي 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 والله نو هيا وهاي حبس حبس طفي طفي وهاي هاي هاي عرضها شفيها نتايا هاي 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 تعرضها تعرضها نتايا في تعرضها في كروس بيتر في كون زعما فنان هذا. انا نعرف خويا فنان هذا نعرف واحد كالبو يخلي بوكلا يخلي حاجة هذا ينعرض هذا خرج وني شابر ويعرضوك عليها. ايوا ودع هذاك سفيان مالك هذاك سفيان لقوا عنده مشطه يدخلوه الحبس ما عنده لا لحية لا بوك لا دعوة شر مالك لعبها زعما حاجة كبيرة. déjà فونتيراتور جبتوها على خاطر normalement دخل الحمام قاعد غير يدور زلج على راسه على قناة والله ما عندهاش كمشات 10 والله سفيان الله هذا يتعقن على الناس يترشق على بيا بلا ما بغاش يجي يكتب les questions تعقن بزاف يكتب les questions ولا كاع يكتبهم يلعبها 12 تاع اذاعة اذاعة 12 يجيب عندهم اذاعة عندنا اغنية تاع 1900 ديك العادة ما جات فرع كان عازب ان شاء الله هذا وقايسين في هذه في هذه الاغنية هذه كانوا يشوفوا واحد كي شرى قرعه كوكا يقول لهم مش عندهم دراهم اذاعة ثاني هربوا كاع. ايوا المهم تبقوا على خير. السلام عليكم. السلام عليكم.